صعدا ومن خلفهم سعدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا الثالث
Bima ghafara li bima ja'alani mina qurani wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundi minas sama'i wa ma kunna munsilin in kanat illa sayhatan wahidatan ta'usuhum wa hum yahissinun.
ونفخ في الصور فإذا هم من الباسي إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع منذرون فاليوم لا تظلمون نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة يوم في شغل فاكهون هم وأصحابهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون بما كانوا يكسبون لو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فإنا بصيرون ولو نشاء لطمسنا على فاستبقوا الصراط بصيرون فهم مكانهم وقال فيهم استطاعوا مديرون ومن يمسك الأرض فلا يكون أولم يروا أنا خلقنا ما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وسللنا ولو في ولو في ومشارب ولا يشكرون واتخذوا من دون الله ينصرون ويستطيعون سيرون
Halo,